من سوريا، مسكن. طب احكي، بتعرف تحكي مثل أهل الحسكة؟ احكي ولا مع شاوي، احكي مع شاوي، ما مش. يسعد الله. ايه احكي. شاوي ماني شاوي. اولا بس قبل للتوضيح، اولا انا يتابعوني شعوب، يعني مو بس سوريين او عراقيين لحتى يفهموا اللهجة اذا انا حكيت باللهجة. تابعني مغربي، تابعني جزائري، تابعني عدم مؤاخذة سعودي، عماني، يمني، كويت، كل البلدان تتابعني. فمو كل البلدان راح تفهم شاوي اذا انا حكيت. لهيك انا لما احكي بلهجة عامية كرمال الكل يفهمني، وليس انه انا عم بتبرع عن اصلي. انا شاوي وجد شاوي، واصل اصل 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 اصل. في احلى من الشوايا؟ نعم. ونعم فيك. نعم، احكي لي، يلا احكي. احكي مع الشاوي، يلا نحكي شاوي يلا. صحيح، قد عمرك اوسي؟ فايت بال 25. بعد قلبي. احكي معي شاوي، احكي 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 وما تسكت، احكي. إيه، okay، اساليني عن شيء. ايمتى حتيجي دبي؟ اول شيء انا حاچوني قبل مشان سبونسرات، عندي اعلانات هناك، بس ما زبطت انه 1/6 على اساس اروح هناك، بس ما زبطت. يا جماعة انا هلا والله العظيم انا هلا طالع بعد اذنك، يعني بعد اذن شواربك، يعني لهون وبس. ما اتحمل انا، ترى ما اتحمل. يحكي شاوي. شاوي. شاوي ماني شاوي، وانا هون وبس. طارق بعد اذنك بدك تقبل. انت خليتي شيء ما عملتيه، اعملي يلا. ما بدي اعمل شيء، ما بدي اعمل شيء. خلص يا عمي، الله يهنيك فيه، انا ما عاد خلص، ما عاد ما عاد.